انا شايف تخصصكم مش اداره، مضبوط؟ هيك وهيك. ولا نظم معلومات؟ مين اداره؟ مين نظم معلومات؟ طب ليش كنتوا في لقاء المحاسبه ونظم المحاسبه؟ طلعوا محاسبه. ما فيش طلع 5 6 المحاسبين يعني شكله احنا اللي كنا موجودين، يعني هذا مسجل لنا قسم اداره الاعمال ونظم معلومات اداريه، احنا دائما ملتزمين. اوكي شباب. طبعا احنا نعرف انه قسمنا اداره الاعمال ونظم المعلومات الاداريه ومتخصصين منفصلات عن بعضهم كليا. اداره الاعمال تخصص، نظم المعلومات الاداريه تخصص اخر. بالنسبه لاداره الاعمال، يعني موضوع اداره الاعمال هذا تخصص من التاريخ، يعني مش وليد اللحظه زي نظم المعلومات الاداريه. شباب يعني في ناس صار يقول انه اداره الاعمال ما لها شغل، بالعكس اكثر الفرص عمل باداره الاعمال، لانه اداره الاعمال انت يعني بزنس، لما تحكي عن بزنس شو معنى بزنس؟ شركات. شو الفرق بين اداره الاعمال والاداره العامه؟ سؤال. إدارة الأعمال بتجوز تختص بالأعمال والبزنس، والإدارة العامة تكون يعني الإدارة العامة للقطاع الحكومي الإدارة العامة هي قطاع حكومي، مؤسسات تهتم بتقديم الخدمات سيرفيس، بينما البزنس هو قطاع خاص بيهتم بايش؟ بالربحية. وإذا بتشاهد احنا الآن كل البزنس قطاع خاص، يعني أنت بتحكي عن بوتاس، عن فوسفات، عن بنوك، عن أومنيا، عن أورانج، زين، المستشفيات الخاصة. اوكي، هلا اي اورجنايزيشن رقم واحد فيها ايش؟ الاداره. في مؤسسه ما فيها اتش ار؟ اي مؤسسه رقم واحد بده يكون فيها اول قسم بتاسس عندك الاتش ار، الهيومن ريسورسز. فانت كاداره اوكي انت ممكن تشتغل بالاتش ار. طيب شو وظائف المنظمه؟ شو وظائف منظمه؟ محاضره بدنا نحاول إدارة الموارد البشرية، إدارة التنظيم. في 4 وظائف رئيسية للمنظمة. وظائف الإدارة. وظائف المنظمة. تخطيط وتنظيم وتوجيه. هي وظائف الإدارة. وظائف المنظمة إدارة الموارد البشرية، إدارة البحث والتطوير، إدارة عمليات الإنتاج. في 4 وظائف رئيسية للمنظمة. Organization functions. اوكي. أول شيء يا شباب وظيفة المنظمة، أي منظمة هي الإنتاج والتصنيع. أي منظمة فيها إنتاج أو تصنيع. يعني هاي كمصنع كمؤسسة، بس كمؤسسة مثلا جامعة مش منظمة. شو الإنتاج فيها؟ الطلاب والمحاضرات والتخريج. أوكي. في عندك وظيفة التسويق والمبيعات. الوظيفة الثالثة ايش بدها تكون عندنا؟ الموارد البشرية. الوظيفة الرابعة المحاسبة والتمويل. هذول 4 وظائف رئيسية للمنظمة. كل الباقي هذا ايش؟ يعني تفرعات او بنسميهم سبورت سيرفيس. طب هسه التسجيل بقع ضمن اي وظيفة من وظائف المنظمة. تسجيل سبورت سيرفيس يعني خدمات دائمة. هلا انت بالإدارة سواء بالإنتاج والعمليات، سواء بالتسويق، سواء بالاتش ار او بالمحاسبة، انت ايش؟ انفولد. اوكي. الإدارة في دورات ممكن تاخذها انت، يعني تفيدك. شباب في عندك شيء بسموه بروجكت مانجمنت، إدارة المشاريع بسموها بي ام بي. يعني هذا الشخص اللي معه بي ام بي يعني مش بس إلقاء فرص عمل، يعني حتى باخذ رقم عالمي، يعني ممكن بس يستعيروا منك الرقم حتى انهم يفتحوا عليه مشاريع او يعملوا عليه دورات. عندك مثلا تخطيط استراتيجي، عندك إدارة الوقت، عندك انت ممكن كإدارة انت تاخذ منحة تدخل على الإدارة المالية، تدخل على التخطيط، تدخل على التسويق. فيا شباب السكرتارية انتم بتستهينوا بموضوع السكرتارية؟ السكرتارية من أهم الأعمال يا شباب. السكرتارية تعتبر من أهم الأعمال، يعني إذا أنت ما في عندك تنظيم فهرسة، شو تاخذوا أنتم مادة مكتبات؟ شو الهدف منها؟ تتعلم كيف تنظم، تفهرس، تعمل كاتيجورايزيشن، تعمل اركايفنج سيستم، ارشفه. فسوق الإدارة مفتوح. نظم المعلومات اللي هو علم، يعني أو نحكي تخصص جديد
شو سبب نشأة نظم المعلومات؟ تطور التكنولوجيا. يعني بجوز الدكتور معتز حكى قبل شوي يعني عن هذا الجانب. أنا بدي أعطيك تجربة من واقعي الخاص. أنا بكالوريوس علم حاسوب. الماجستير نظم معلومات سك، لا حاسوبية ولا مكان، هيك نظم معلومات. دكتوراه نظم معلومات حاسوبية. أنا لما خلصت علم حاسوب بكالوريوس كنت أبرمج 10 لغات. تمام؟ 96. أول تأهيل اللي كان بشركة الإسمنت بروجرامر. أوكي. هلا أنا أوكي يعني محترف فوكس برو، كوبول، باسكال، سي بلس بلس، هاي الأمور. أوكي. هلا لما يحكي لي دفتر الأستاذ، شو دفتر الأستاذ؟ شو الهيكل التنظيمي؟ ولا مادة إدارة. طب هسه كيف بدي أبرمج شيء؟ أوكي. أنا فعلياً بالإدارة زيرو، مش ماخذ مواد إدارة. يحكي لي ريتيرن أوف انفستمنت. تعرفوا الريتيرن أوف انفستمنت؟ معدل العائد على الاستثمار. اوكي. طيب هلا انت اي سيستم بدك تبرمجه لازم في البدايه تعمل له ايش؟ اناليسيس، تحليل، تفهم مشان تحدد شو البروبلمز، شو المشكله. طب انت لما تكون انت فعليا مش ماخذ لا اداره ولا اقتصاد ولا تسويق، شو بدك تبرمج؟ مشكله ولا مش مشكله؟ فقال لك لازم يصير عندنا موضوع اللي هو نظم معلومات اداريه، نظم معلومات محاسبيه، نظم معلومات حاسوبيه، نظم معلومات جغرافيه. بس مش في عندنا نظم معلومات جغرافيه؟ اوكي. انه بده يستغل التكنولوجيا المعلومات، يستغل الاي تي، لغات البرمجه، والانفورميشن كوميونيكيشن تكنولوجي ريفوليوشن، ثوره الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات، وتوظيفها في مجال ايش؟ خلينا نحكي الجغرافيا، نظم المعلومات الجغرافيه هي تحديد الموقع، اللوكيشن، التخطيط بناء على الموقع، تصنيف الناس بناء على الموقع. يوصل لك الان يعرف انه انت موبايلك موجود في كليه عمان، انت ضمن هاي الفئه. اوكي. من ناحيه جغرافيه. نظم المعلومات الاداريه اللي هي ايش؟ وظائف الاداره، انه استخدام التكنولوجيا والاي تي من شبكات، من داتابيز، من انترنت، بهدف تقديم الخدمات الاداريه بشكل جيد ودعم اتخاذ القرار في اي مؤسسه. هلا في ناس بيحكي ايش ممكن انا اشتغل كنظم معلومات اداري؟ تشتغل محل النظم، ممكن تشتغل مبرمج، ممكن تشتغل مدير مواقع الانترنت، ممكن تشتغل انت داتابيز، مصمم داتابيز، ممكن تشتغل داتابيز ادمنستريتور، مدير قواعد بيانات، ممكن انت تشتغل بالسكيورتي. شو يعني السكيورتي؟ امن معلومات. ممكن انت تشتغل بالاي تي ديبارتمنت، ممكن انت تشتغل تكنيكال يعني دعم فني. فهنالك عشرات الوظائف اللي انت ممكن تحصل عليها كنظم معلومات. لكن دائما الشباب بالجامعه تعطيك برنسبلز، انت يجب انك ايش؟ توسع حالك من خلال الدورات. اوكي. يعني في واحد مثلا شايف حاله جيد بقواعد البيانات، يتجه للأوراكل. في ناس بيقول لك انا خلص شو بدي في الجامعه، انا بروح اسجل دوره اوراكل. اذا مش فاهم الداتابيز، كيف تعمل اي ار دايجرام، كيف تعمل علاقات، كيف تنشئ فعليا داتابيز برنسبلز ابروتش، انت ما راح تبدع في مجال الاوراكل. ناس عنده هوايه تصميم مواقع الانترنت، وين بده يتوجه هاي؟ على شيء فيجوال ستوديو دوت نت. دوت نت اللي هو ايش؟ ممكن تتعلم تاخذ يعني هم باكج واحد، فانت ممكن تاخذ يعني الاغلبيه باخذ ASP.NET او PHP.NET. هلا انت لما تكتب www. كذا بالاخير شو بكتب لك؟ PHP. شو هي PHP؟ هي لغه. فانت يا اما ASP يا اما PHP. في ناس ممكن ياخذ يا شباب دوره صيانه الحاسوب. ممكن هلا تاخذ دوره انت يعني في البدايه انه تاخذ ICDL والادفانس ICDL. يعني في شغلات بسيطه. شباب انت كطالب علم وظف نفسك انه انت فعليا تستقي المعلومه دائما. يجب ان يكون عندك مفهوم تبادل النولج شيرنج او الانفورميشن شيرنج. هلا يعني بحكي لك مثال، لو انا التقيت انا وياك
اعطيتني دينار واعطيتك دينار، كل واحد راح فينا. قديش معك انت؟ قديش معك؟ دينار. وانا قديش معي؟ دينار. طب لو التقيت انا وياك، انت اعطيتني معلومه وانا اعطيتك معلومه ورحنا، انت قديش معك معلومه؟ تنتين. وانا قديش معي؟ تنتين. فدائما يعني انا احنا بنحكي عن الاشياء المتطوره والاي اس بي دوت نت والاوراكل والكذا. شباب انا يعني ابن الكليه، انا معكم. اوكي؟ يوم بيوم. يعني انا بتفاجئ. انا عندي خاصيه معينه انه انا انسان واقعي. ما بحبش ابعد كثير. اوكي؟ انا بحب اتعامل مع الواقع. يعني في محاضرات الداتابيز لما بجي بعطيهم مثلا دوت ام دي بي اللي هو امتداد ملف قاعده البيانات، عشان انا بدي ارسخ فكره انه كل ملف او فايل له ايش؟ اكستنشن، امتداد. فحضرتين امبارح يعني 2 4 و4 6 بسال شو امتداد ملف الوورد؟ يعني شو امتداد ملف الوورد؟ يعني اوكي، وصلت الفكره اللي انا طرحتها لكم؟ انه احنا بدناش نشطح بعيد واحنا قاعدين هون ما بنطور انفسنا. اوكي، في ناس شاطرين، يعني في واحد جاوبها زي الطياره قال لك دي او سي. اوكي، هذا زمان دي او سي بال 2003. بال 2003 كان امتداد الوورد ايش؟ دوك. اي ملف وورد كان يكون دوت دي او سي دوك، يعني دوكيومنت اكسل اكس ال اس اتش تي ام. مضبوط؟ امتداد كل ملف. مشان الفيجوال بيسك شو امتداده؟ البروجكت في بي بي، الفورم اف ار ام. طيب الدوك هذا دوكس صار ال 2007 وطالع كله ايش صار؟ انزاد له اكس بالاكسل بالاكسس بالكذا. تمام؟ فانت يعني الدورات يعني نمبر 1 بده يكون عندك انت مهارات الاي سي دي ال. الاي سي دي ال يا شباب يعني بحر. يعني انت لا تقول انا خلصت. الاكسل يا شباب اذا يعني جماعه نظم المعلومات الاداريه اللي بياخذوا دي اس اس هم مع الدكتور حسام يسووها في بي اي برمجه. فالاكسل انت هي موديلنج لانجويج، لغه برمجه. اوكي، هلا انت ضلك اداره بدون ما يكون عندك مهاره لاستخدام التكنولوجيا. اوكي، ما فيش اداره تنجح بدون ايش؟ استخدام التكنولوجيا. هلا يا شباب اي مؤسسه هسه كل ضغوطات العمل صار عندك كومبيتيتيف ادفانتج. شو يعني كومبيتيتيف ادفانتج؟ ميزه تنافسيه. الكل بيسعى انه يعمل ميزه تنافسيه. كيف بدك تجيب الميزه التنافسيه؟ من خلال ايش هلا؟ تكنولوجيا المعلومات. يعني بنك القاهره عمان لما وضع لك بصمه العين، مش هي تكنولوجيا؟ وشو الهدف منها؟ مش اخذ ميزه تنافسيه؟ بنك صار يودي لك الاس ام اس، بنك صار هيك. اذا انت ما بتعرف في التكنولوجيا وما بتعرف في الشبكات، اوكي، ما بتعرف في الداتا، كيف انت كموظف ممكن تساعد بانجاز عمل هاي المؤسسات؟ فيا اخوان نظم المعلومات هدف منه دمج الاداره مع التكنولوجيا. انك انت تاخذ اداره يعني تكنولوجيا معلومات، يعني تكون تبرمج، تكون تحلل، يكون عندك قدره على تطوير النظام. اوكي، بالاضافه يكون عندك معرفه بالاداره، لانه الاداره بدون تكنولوجيا المعلومات صفر. تكنولوجيا المعلومات بدون الاداره ايضا ايش؟ صفر. في مثال يا شباب، في بعض مثلا لما يجي لكتاب اي كتاب اسمه نظم معلومات اداريه مثلا باللغه العربيه، هذا بده يكون له مؤلف. اذا كان المؤلف اداره اعمال تخصصه بشكل منفرد، بنلاحظ ان الكتاب اخذ منحى ايش؟ قوي باداره الاعمال. لما بده يحكي لنا عن تكنولوجيا المعلومات تلقى المعلومات فيه ايش؟ ركيكه، ضعيفه، خاطئه. ليش؟ لانه هو مش تخصصه نظم معلومات، تخصصه اداره. اذا كان تخصصه علم حاسوب او اي تي، تلاقي انه بركز على موضوع تكنيكال وبنسى لك موضوع ايش؟ الاداره، مع انهم هم موضوعين مرتبطات. الان في عندنا موضوع الحكومه الالكترونيه. يا شباب كل مؤسسه بدها تعرض او تقدم خدمات الكترونيه
يجب انه يكون في دائره اسمها الان دائره ايش؟ الحكومه الالكترونيه. يعني في كل وزاره او كل يونت كل انتيتي، وهي بتفتح مجال ايش؟ فرص عمل يا شباب. اوكي، هلا الحكومه الالكترونيه مين المسؤول عنها بالاردن؟ وزاره الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات اللي وين موجوده؟ على السابق. طيب قديش فيها موظف؟ 10 20 30؟ طب هل هذول ال 30 قادرين انهم يعملوا يعني خدمات الحكومه الالكترونيه لكل المؤسسات؟ مستحيل. هذول شو عندهم؟ هذول عندهم مونيتورنج، يعني رقابه، كنترول، تمام؟ عندهم الستاندرايزيشن، المعايير. كل مؤسسه هي بتجهز خدماتها بشكل ايش؟ مستقل. بالتعاون مع مين؟ مع موظفين تكنولوجيا المعلومات او الحكومه الالكترونيه الموجودين في وزاره الاتصالات. يعني بيحكوا لهم شو مبدا البرمجه اللي بنشتغل عليه؟ اعطونا الشاشات، اعطونا النماذج. الحكومه الالكترونيه مشان كل هسه انت تروح على معامله حكومه الكترونيه مش كلها متشابهه؟ مش كل واحد بده يصير يصمم على كيفه، بس باقي الشغل مين بده يعمله؟ بده يعمله المؤسسه. ويكون عندهم الكنترول على هاي السيرفيس. بس نجهز كل شيء، السايت تبعنا والخدمات اللي بنبرمجها، بنحكي مع جماعه الحكومه الالكترونيه بتقول خدمتنا جاهزه، نزلوا لنا اياها على البورتال او البوابه الحكومه الالكترونيه تبعكم. يعني معناه انه كل مؤسسه راح يكون فيها دائره لمين؟ للحكومه الالكترونيه. شباب لما طلعت عندنا تكنولوجيا المعلومات بلشت يعني بنهايه التسعينات، كان هنالك تخوف انه ايش؟ تتلاشى فرص العمل. لانه ايش بحكي لك؟ شو تكنولوجيا المعلومات؟ انه كل 10 موظفين او 20 موظف جهاز واحد راح يقوم بعملهم. مش هيك كانت الفكره؟ مش هذه تكنولوجيا المعلومات؟ شو رايكم؟ هل تكنولوجيا المعلومات الغت الوظائف؟ بالعكس، تكنولوجيا المعلومات زادت الوظائف. ليش؟ أول شيء هي فتحت مجالات عمل جديدة. ناس عندك يعني هندسة البرمجيات، اوكي، نظم معلومات إدارية، نظم معلومات حاسوبية، نظم معلومات محاسبية، اوكي. أعطت مجال للمؤسسات للشركات إنها يعني تبدأ في أعمال جديدة. أعطت مجال للمؤسسات، اوكي، إنها تفتح أسواق عالمية. صار عندك مثلا هسه بالبنوك خدمات الويسترن يونيون، خدمات التحويل، خدمات اوكي. فانا الوظيفه كانت تقليديه، كان مسؤول عنها 10، اوكي، انا بحط جهاز سوفت وير واحد يقوم بهاي الوظيفه، اوكي، انا هذول الباقيين بستغلهم بايش؟ بوظائف اخرى. انا اعطتني مجال يكون عندي ايش؟ توسع. تمام؟ فاذا يعني الكل اي ثينك انه صار عارف شو الفرق بين اداره الاعمال بين نظم المعلومات الإدارية، وشو معنى تخصص نظم المعلومات الإدارية؟ لأنه فرص العمل موجودة. والآن يعني الماجستير، يعني فرصتك إنك تعمل ماجستير كمان جيدة. شباب نظم المعلومات لأنه هو باخذ إدارة، باخذ اقتصاد، باخذ تسويق، باخذ تكنولوجيا معلومات، ممكن يكون محلل نظم زي ما حكى قبل شوي الدكتور معتز. محلل النظم ممكن يكون كونسلتنت. شو يعني كونسلتنت؟ مستشار. ليش مستشار؟ لأنه هو مش متخصص بس مثلا بالمالية على سبيل المثال أو بالمحاسبة، هو بالإدارة. تاخذ أنت مواد اقتصاد، تاخذ مواد محاسبة، تاخذ مواد تسويق، تاخذ مواد إدارة، تاخذ مواد تكنولوجيا وأعمال إلكترونية وحكومة إلكترونية وإلى آخره. فأنت يعني مهيأ إنه أنت تكون لك بوزيشن يعني جيد في أي مؤسسة. الماجستير الآن موجود. حتى كليتنا الآن نحن في عندنا برنامج تعاون مع جامعة فلوريدا بتخصص نظم المعلومات الإدارية والحكومة الإلكترونية. ممكن ممكن شباب اللهم صل على سيدنا محمد. في هنالك جهل من أصحاب القطاع الخاص، اوكي، في تخصص نظم المعلومات الإدارية. يعني بيقول لك شو أنت إدارة ولا شو؟ كثير من الخريجين، أوكي،
بواجب انه عبر عن نفسك، يعني شو انت نظم المعلومات الاداريه. ويا شباب هاي المشكله يعني هي يعني تتلاشى ايش؟ شوي شوي. ليش تتلاشى شوي شوي؟ لانه قاعد بيطلع عنا ايش؟ جيل جديد يعي شو معنى تكنولوجيا المعلومات، شو معنى نظم المعلومات الاداريه. يعني لما انت يعني يكون مدير مؤسسه معينه عمره 50 60 سنه ما بيعرف لا ايميل ولا بيعرف اي شيء، ويجي واحد بده يتعين عنده، اكيد راح يكون جوابه شو يعني تخصص نظم المعلومات الاداريه. اوكي، لا يهزك، بالعكس انت اقوى منه، والجيل الجديد كله باتجاه تكنولوجيا المعلومات، كله باتجاه نظم المعلومات الاداريه، لانه ما في اي مؤسسه الان تعمل بدون نظم معلومات اداريه، لانه كل المعلومات والمعرفه القلب الرئيسي باي مؤسسه اللي هو ايش؟ نظام المعلومات، والدماء التي تسري في هذا القلب اللي هي ايش؟ المعلومات. المعلومه اهم شيء يا شباب. الدول المسيطره الان هي ليست الدول الصناعيه، الدول المعلوماتيه. حتى الدول الصناعيه بالرقم واحد هي بتعتمد على ايش؟ على المعلومه. يعني هم بالصين شو بيعرفهم انه في مصر المبخره بيسوي للولد سبوع ودير بالك على ستك وعلى سيدك؟ لو ما في عندهم معلومه ما راحوا عملوا ايش؟ هذا المنتج اللي بيجيب لهم ملايين او مليارات، مضبوط ولا لا؟ احنا بنشوف نتعدى في عماره، اوكي، احنا ما بنعرف ليش بكونوا الفلبينيات جايين يقدموا فيها لوظيفه، عارفين انه هاي مستشفى قاعده تتعمر. فالمعلومه يا شباب نمبر 1. المعلومه، الدول خسرت حروب من وراء المعلومه. اذا واحد بيحكي لك شو يعني نظم المعلومات، هو ايش؟ يعني غشيم شوي، فبدك تتحمل شوي. انا سعيد يعني بلقائكم، يعني اذا في اي سؤال او اي استفسار يا شباب يعني احنا جاهزين، مش بس هسه، انا دائما موجود يعني افيلبل، دائما بجي 8 وربع 8 وثلث، بروح 6 وربع 6 وثلث، يعني احنا ما بنقصر معكم. يعني يا ريت بتمنى طالب يجي يسالني بموضوع اكاديمي، مش يعني اغلب الاسئله اللي انتم بتجوا فيها تراجعوا على المكتب، بدكم تنتقلوا من عند دكتور لدكتور ثاني مشان العلامه. انسى الموضوع، حط يعني ابعد عن موضوع هدفك رقم 1 العلامه بدون علم. فكر انه انت بدك تطلع ايش؟ تشتغل. شو بدك فيها شهاده وجيد وجيد جدا اذا انت نل، يعني شو نل؟ فارغ. يا ريت انه يجي واحد يعني بده ينتقل من عند دكتور لدكتور ثاني لاجل العلم. يعني كل المشاكل اللي انتم بتراجعوني فيها ايش هي؟ بدي انتقل من دكتور لدكتور. يا ريت يجي واحد يقول انا والله راجعت مركز بالاي تي وفي عنده دوره اوراكل وفي عنده دوره CCNA وفي عنده دوره ASP.NET وفي شو بتنصحني في هاي الدوره اللي اخذها؟ انا مكتبي مفتوح موجود، ما حدا بيجي. يا بتجونا يا نقل يا تاجيل امتحان يا حاله غش يا مش عارف. يعطيك العافيه دكتور، وشكرا لك وان شاء الله نوعدك في سؤال او سريع هيك عن الجوائز، يا ريت تقول شو رايك مع الطالب الخالد. طيب الدكتور حكى 4 وظائف للمنظمه، مين يعيد لنا اياها؟ حبة سنيكرز للفارس. أنا موجود مشان أحكي صحيحة ولا لا؟ ليش أحكي؟ في قسم المحاسبة والتمويل، وقسم الإنشاء، وقسم الإنتاج والعمليات، وقسم الرابع التسويق والمبيعات. مظبوط. شكرا دكتور لكلمة حضرتك، شكرا على المعلومات. بورصة ورقات وأسهم وسندات وقيمة مستقبلية وأيضا حالية ومحافظة استثمارية، هذا الذي عرفناه عن المالية والمصرفية، ولكن بالتأكيد هي أكبر من ذلك بكثير. فلنعرف عنها أكثر نسمع عن الدكتور مشهور.